اكو بشر قليل أن تقول عنهم صناديق، فهم عبارة عن نفق، حتى بير ما أقول عنه، نفق. علي بن أبي طالب عليه السلام يقول: احذر ممن لا يتساوى ظاهره وباطنه معك. احذر. مرات أشوف بعض الشباب يقول لي فلان اجا وصيع علي وكذا، أقول له احمد الله وشكره، طلع اللي عنده، طلعه وخلصت من الموضوع. بس شلون ويا اللي ما يظهر لك أي شيء أبدا، ما تدري أنت مقبول عنده مرفوض، ما تدري أنت مغدور هو وفي إلك، ما تعرف. القرار إلك، إذا كلامي يفيدك حطه بجيبك، إذا كلامي ما يفيدك راح تقول لي شو أسوي ويا الجامد اللي ما يبين عليه؟ أقول لك كن حذرا معه، حذر، لا تبيع أكثر مما تشتري. وانت